في أعماق البحر الأزرق الجميل، كانت تعيش سمكة صغيرة اسمها ميمو مع والدتها في بيت من الشعاب المرجانية. كانت ميمو تحب اللعب والسباحة كثيرا، لكنها لم تكن تحب سماع نصائح والدتها. في يوم من الأيام قالت لها أمها: ميمو، لا تبتعدي عن البيت، البحر كبير وخطر. لكن ميمو ردت قائلة: لا تقلقي يا أمي، أنا سمكة سريعة وأعرف الطريق. سبحت ميمو بعيدا وهي تلعب وتطارد الفقاعات، ثم رأت قنديل بحر جميل يلمع بألوان زاهية.